السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي، قناة لمسة وتدابير. اللهم صل وسلم على الحبيب المصطفى، صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله وعلى بركة الله. اليوم جيت لكم كما شفتوا في أول فيديو الحليب والعصير، عصير طبيعي كنت محتفظة به قيمة كاس تاع 250 مليلتر، احتفظت به من وقت البرتقال، احتفظت به في المجمد. اليوم راني جبته، حبيت نخدم معاكم كوكتيل هو بذوق الدانو كما راني وريت لكم القرعة. شريته قلت لما لا ما نجربش هذا الوصفة، وجاني سوا كيما هو، والله جاني الذوق كيما هو. واش درت؟ كاس تاع عصير تاع برتقال، كاس حليب كيما راكم تشوفوا، نص كاس تاع ماء، درت un pot de yaourt الذوق اللي تحبوه، درت عطر البرتقال وميكسيت كل شيء. شوفوا ندير علبة تاع ياغورت كيما راكم تشوفوا، درت زوج مغارف تاع sucre cristallisé، السكر العادي زوج مغارف كيما راكم تشوفوا، درت علبة كاملة، ودرت مغرف صغيرة تاع l'acide citrique. هذا ما درت، جاني واحد الذوق فيه ولا أروع، صدقوني جاي يهبل يهبل، ولا غير جا ذوقه هايل منعش. جربوه وادعيو لصاحبة قناة لمسة وتدابير، رانا داخلين على موسم الحمضيات، جربوه. هذا عطر البرتقال كما شفتوني، درت كاس حليب، كاس عصير، كاس نص كاس تاع ماء، نص مغرف تاع عطر البرتقال، un pot de yaourt، ندير زوج مغارف تاع سكر كما دوك تشوفوا، ندير زوج مغارف تاع سكر، هذه مغرف تاع l'acide citrique صغيرة، شوفوا تاع القهوة الصغيرة، درت مغرف وحدة، وندير زوج مغارف تاع sucre cristallisé اللي هو السكر العادي كما راكم تشوفوا، ندير زوج مغارف. هذاك هو الذوق، يجي الذوق تاعو في les normes كما نقولوا. المهم تابعوني وجربوا الوصفة، والله العظيم غير تجيكم هايلة هايلة هايلة، صدقوني تجي ولا أروع. نخدم ندير الطاس تاعي في الاخر تاع في l'appareil هذيك، ونخدم سي، ومن بعد تشوفوا ان شاء الله، تشوفوا كيفاش يخرج لي ال jus تاعي، يخرج هايل هايل هايل، صدقوني يخرج ولا اروع، يخرج هايل. راه خرج لي شويه، اسفه، راه كلش امام اعينكم، ما نخبي عليكم والو. ونقول لكم يا اللي داخل قناتي لا تنسونا بال like والاشتراك، وبارطاجيو الفيديو مع الاحباب والاصحاب باش تعم الفائدة على الجميع، علينا وعليكم. شوفوا راني نميكسي فيه، جا قلت لكم ذوقوا هايل هايل هايل، ولكن تقيدوا بالمقادير اللي راني مديتها لكم، ما تغيروا ولا شيء في الوصفة باش يجيكم الذوق تاعو هو سوا سوا. شوفوا كيفاش راه خرج لي ولا اروع، خرج هايل هايل هايل. شوفوا كيفاش جاتني قرعة، راني عمرت كاس تاع 250 مليلتر، هذاك يرفد تقريبا فايت النصف، فايت 250 مليلتر. شوفوا كيفاش جاني، جا هايل هايل هايل، الذوق هايل. ونقول لكم شوفوا كيفاش جا، دوك نذوق منه شويه، دفكت شويه، اسفه دفكت شويه في الصحن نتاعي، نمسحها نيطوايي. المهم قلت لكم جربوه وادعيوا لصاحبة قناة لمسة وتدابير. وفي آخر المطاف وش نقول لكم؟ نقول لكم ما تنساوش les likes، les commentaires، والضغط على زر الاشتراك باش يوصلكم كل جديد. ونذوق منه شوية ونقول لكم كيفاش جا هايل هايل هايل، صدقوني جا ولا أروع. ونقول لكم في الأخير ما تنساوش les likes. سلام، الله يجازيكم. نقول لكم الله يفارقنا بلا ذنوب. هذا هو ال jus اللي قلت لكم عليه. bye bye.